السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا في مثل هذا اليوم أي لو 20 أكتوبر 2011 وعلى الساعة 7 مساء بثت محطة باسكية فيديو ديال 3 ديال المقنعين يعلنون وقف الأعمال المسلحة للمنظمة الباسكية إيتا. حنا في هذا الفيديو ما غنطرقوش لإيتا لأن موضوع إيتا هو موضوع إسباني. غادي غير نعطيو بعض كيلكو ديفينيسيون نعرفو بإيطا وبالهدف ديالها، ولكن اللي كيهمنا هو خصوصا الجانب أو بعض الجوانب المتعلقة بالمغرب. فإيطا هي منظمة باسكية كانت كتطالب باستقلال إقليم الباسك أو البايس باسكو، وهذه المنظمة كانت كتميز بالأعمال العنيفة حيث خلفت الفترة ديال النشاط ديالها تقريبا 854 قتيل واكثر من 7000 جريح و86 ديال المختطفين، لان هذه المنظمه كانت كتختطف سياسيين ورجال الاعمال. اذا انتهى الامر بانتصار الدوله المركزيه الاسبانيه على رغبه الانفصال عند هاد البايس باسكو اللي كان كيشوف راسو بان عنده جميع المميزات توت لي كاركتيرستيك باش يكون دولة مستقلة. اشنو العلاقة ديال المغرب مع هذا الشيء؟ المغرب عنده علاقة وطيدة بهذا الموضوع من خلال واحد العدد ديال الجوانب. الجانب الأول وهو رفض المغرب بشدة باش هاد العناصر ديال إيتا يتخبوا عنده أو يكون عندهم اون بازاريير في المغرب، ولا يستقبلهم، ولا يكون عندهم اون فوا من المغرب، ولا ان ابوي دبلوماتيك، على خلاف الجزائر اللي كانت كتوفر لإيتا دي كون دونترينمون و بوتيتر افيك ديسكريسيون، ولكن إيتا كانوا متمركزين في الجزائر مع البوليزاريو. اذا وهذا التعاون ديال فرنسا والجزائر مع إيتا هو اللي طول المعاناة ديال اسبانيا من هاد المنظمه هذه، لان غادي نشوفوا بان حتى فرنسا دون ان بروميير طون كانت اون باز اريير ديال إيتا حتى الاعوام الاخيره. ملين غادي تقدر تقنع اسبانيا باش تتعاون معها، عاد غادي تقدر اسبانيا ابخي ان فور كولوسال باش تنهي العمليات ولا تضعف من إيتا اللي غادي تفكر باغ لا سويت باش تنزل السلاح. غادي نشوفوا ايضا بان إيتا هذه المنظمه الباسكيه كانت غادي تسبب للدوله الاسبانيه في واحد الادانه دوليه، لان ملين اسبانيا شافت راسها بان إيتا رجعت قويه بزاف ويمكن لها تغلب الشرطه الاسبانيه او يمكن لها تحقق الانفصال، فهي دازت واحد لو كال اللي سميتو كيقولوا له في اسبانيا الكاسوغال. اشنو هو الكاسوغال؟ هو جروبوس انتي تيروريستاس دي ليبراسيون. هاد جروبوس انتي تيروريستاس دي ليبراسيون مكون من عناصر البوليس والغوارديا سيفيل والمخابرات الاسبانيه اللي كانت كطارد إيتا وكتعدمهم سواء في اقليم الباسك فرنسا او في اي مكان اخر في العالم. كونتي لي روبير منين كيعرفوهم فين كاينين كيمشيو هاد الكال وكيعدموا العناصر ديال إيتا، وبهذه الطريقه انتقل الرعب من المجتمع الاسباني الى المنظمه الباسكيه. وهذه المحاكمه ديال هاد الكاسوغال شهيره جدا في اسبانيا، وكانوا القضاة تمكنوا من إدانة واحد العدد كبير ديال المسؤولين ديال الشرطة وديال المخابرات وديال الغوارديا سيفيل وحتى ديال المسؤولين السياسيين، واضطر القضاء باش يتوقف لأن سينو كانوا غادي يبقاو طالعين حتى يوصلوا رئيس الدولة أو رئيس الحكومة في داك الوقت هذاك. دابا كنشوفوا بان اسبانيا تهنئ نفسها بانتصارها على هذه المنظمه إيتا وبانتصارها على الانفصال. بعض الرؤساء ولا بعض الكابيسياس يعني الزعماء ديال هاد إيتا صرحوا واعترفوا بان الحلم ديال الانفصال
تبخر ولم يعد، أصبح مستحيلا من بعد ما الإيطا ما قدرتش تقاوم وانهزمت واعترفت بالانهزام ديالها. إلا أن إسبانيا كتهنئ راسها بأن غلبت الانفصال، ولكن مازال كتساند الانفصال في المغرب، وهو ما أكده السيد ناصر بوريطة ملين في الأيامات ديال الأزمة الدبلوماسية مع إسبانيا، ملين صرح ديريكتومون بأن ما يمكنش واحد البلاد يكون كيدافع على الوحدة الترابية ديالو وكيعاون ولا كيكرس الانفصال في البلد الجار، وهو اللي إيميدياتمون جاوب عليه بيدرو سانشيز، لأن إلا بيان غوسو لو ميساج بأنكم إذا لو ميساج سوبليمينال اللي هذا سافو دير إذا بقيتو كتدافعوا على الانفصال ديال بوليزاريو، راه حتى حنا غادي نفكروا باش نعاونوا الانفصال ديال كاتالونيا. إسبانيا حتى الفضيحة الأخيرة ديال استقبال الزعيم ديال البوليساريو ارتكبت، كانت كتعاون وارتكبت واحد الخطأ كبير في حق المغرب. هاد الزيارة ديال زعيم البوليساريو في الحقيقة ماشي زيارة، بل استباح التراب الاسباني. ودابا باقا المحاكمه ديال الوزيره السابقه ومع الشيف دو كابيني ديالها، اللي بداو كيبانوا بعض الحقائق اللي منهم بان حتى ولد زعيم البوليساريو دخل اسبانيا افيك اون كارت دو سيجور كادوك، اون كارت دو سيجور بيريمي، وغادي يدخل التراب الاسباني غادي يعطيهم غير فوتوكوبي ديال لا كارت سيجور من الجهه اللي ما فيهاش لا دات ديال الصلاحيه ديال لا كارت دو سيجور. يعني ملين اسبانيا كتعاون الانفصال ديال البوليساريو باش تعاكس المصالح المغربيه، راه وصلت لواحد الدرجه ديال عدم الاحترام ديال القانون، اللي هما كيقولوا بانهم عندهم القانون وعندهم احترام القانون، وهذا خلاو زعيم البوليساريو يدخل بجواز سفر مزور لانهم ثقوا في الجزائريين، لان الجزائر عندها الدوله كتعطي جوازات سفر مزوره واسبانيا كتعاون معها. ولدو دخل بكارت دو سيجور سالت الصلاحيه حتى مشى لاسبانيا وبقى واحد اسبوع عاد خرج اون كارت دو سيجور جديده. اذا فاسبانيا ساهمت بواحد الشكل كبير في المشكل ديال البوليساريو، ساهمت بشكل كبير باش يدوم هاد المشكل هذا، غير باش تقدر تبتز المغرب، الوغ كو المغرب وقف وقفه رجوليه مع اسبانيا، سواء في الانفصال ديال الباسك ولا في الانفصال ديال كاتالونيا. اذا المغرب معروف بالسياسه ديالو ديال كيحترم الوحده الترابيه ديال البلدان كامله. وبهذه المناسبه هذه ديال احتفال اسبانيا بالتغلب ديالها ولا الانتصار ديالها على المنظمه الباسكيه ايطا، خص المغرب يذكر اسبانيا بان ملين كانوا كيتفاوضوا اسبانيا ولا حتى فرنسا كانوا كيتفاوضوا باش يستعمروا المغرب، راه كانوا كيتفاوضوا على الامبراطوريه الشريفه، هما كيتفاوضوا باش يفصلوا المغرب وباش يستعمروه، او ميم طون كانوا كيهضروا في هذا. وهذا الشيء هذا باقي في الارشيف ديال المؤتمرات ديال مدريد والمؤتمر ديال الخيسيراس اللي مع الاخر باش غادي يفرضوا الحمايه. كما ان خصنا نفهموا واحد الطرف اخر اللي هو فرنسا، بان ما عندهاش فقط المسؤوليه ديال لا ميموار، حيت هاد الايامات هذه جبدت القضيه ديال لا ميموار مع الجزائر. لا، لا كيسيون دو لا ميموار نو سوفي با، elle est nécessaire mais elle n'est pas suffisante. ما يمكنش لفرنسا باش تحل المشكل تعطي اون ميسيون لواحد المؤرخ وساعة تخرج بعض الحقائق اللي كتواجه بهم الجزائر، بحال حنا ملي استعمرناكم ما كانش عندنا بلاد. لا، الذاكره لا تكفي، وخص فرنسا واسبانيا يتحملوا المسؤوليه ديالهم
السياسية والجيوستراتيجية، لأن ليس من المعقول باش هاد جوج ديال الدول يجيو يستعمروا واحد المنطقة وملين يكونوا غادي يخرجوا غادي يقزموا ils vont miniaturiser غادي البلد الوحيد اللي كان ايتا ناسيون اللي هو المغرب، واللي قلنا بان ملي كانوا كيتفاوضوا باش يستعمروه كانوا كيتفاوضوا باش يستعمروا امبراطوريه، قسموه وحيدوا له الاراضي ديالو ورجعوه صغير، بينما في نفس الوقت غادي يبنيو ولا غادي يخلقوا واحد البلد اللي غادي نسميه انا ان بيي فرانكستين. في الحقيقه واحد البلد اللي ما عندوش مقومات ديال البلد، ما عندوش ان ريسي ناسيونال، ما عندوش علاش يرتكز باش يبني بلد، و او ميم طون راه هربت منه فرنسا. راه فرنسا راه كما شرحنا بليزيور ريبريز راه حرب التحرير راه ما غلبتهاش الجزائر، راه فرنسا عطاتهم لهذا، ولكن هربت من هذا لو بيي فرانكستين وخلاته المغرب باش يبقى ها هو كي اللي كيناور ولا كي برزت المغرب كيدير لي كومبليكاسيون المغرب. ما باغي علاقات دبلوماسيه، ما باغي حوار، ما باغي وساطات، ما قدر يدير الحرب، غير حاضي المغرب اشنو غادي يدير وهو الي دون لا رياكسيون و الي دون هذا. دونك كما قلنا فرنسا elle ne pourra pas passer à la mémoire tant que ces problèmes politiques et géostratégiques persistent. Et les problèmes هادو ils risquent d'embraser la région. راه هاد الحرب البارده اللي كانت ما بين الجزائر والمغرب واللي دابا زعما على وشك باش تحول الى مواجهه ولا الى اشتباك، راه ما غيكونش اون سامبل ديزيسكارموش ولا اون غير. هذا راه الله يحفظ اذا وصلت للمواجهه راه غادي تكون مواجهه اقليميه. راه عليها دابا كنشوفوا كل واحد كيحاول يكون عنده الحلفاء وهذا، لان عارفين بان هاد المره هذه غادي تكون واحد المواجهه ديسيزيف باش تعاود لا كارت ديال، لان ما لي غروند بويسونس ولا المغرب ولا الجزائر عارفين بان لا كارت ما تقدرش تبقى بحال هكذا. سو ني با بوسيبل بلاد لي بجوج بهم ما متفاهمين على والو، وبجوج بهم في لا كونفيغوراسيون انيسيال ابري لانديبوندونس المغرب الى ايتي ليزي avec دابا لا ريكونيسانس ديال المؤرخين وديال المثقفين فرونسي. دابا لي فرونسي كاين بزاف، وغادي نعطيو واحد النداء للمثقفين المغاربه في لافان ديال لا فيديو باش يشاركوا، باش يبارتيسيب افيك لي انتيليكتويال كو سو سوا فرونسي ولا اسبانيول باش يتعاونوا، باسكو سو ني با اون افير اونيكمون بوليتيك، ولكن حتى دي علاش هاد لان اون اسيست اكطويلمون لواحد السرقه ديال التاريخ، واحد السرقه ديال التراث، ومنين ما كيقدروش يسرقوا التاريخ كيحاولوا ما امكن باش يشوهوه. كاين واحد الرشوه ولا واحد التحريض باش لي ديفينيسيون ولا داكشي اللي كاين في ويكيبيديا يبدلوا الكلمه ديال ماروك ترجع مغرب، باش زعما ما يخليوش التاريخ للمغرب. كاين واحد الحماق دابا اكطويلمون، وكاين واحد الحركه فريمون انكرويابل للاضرار بالمغرب وبالصوره ديال المغرب وبالتاريخ ديال المغرب. ودابا كنشوفوا غير باغ اكزومبل غير ماكرون. ايمانويل ماكرون سي ان بريزيدون دان سيغتان اج. دابا هاد الناس هادو اللي ما عارفينش ولا اللي هذا زعما ماشي هادوك لي بريزيدون افيك كي سون اجي، راه اذا بقات هاد لا بروباغوند بحال هكذا راه غادي يسحبلو من لي ريسبونسابل بوليتيك اللي جايين، غادي يبقى يجيب لهم الله بان الجزائر هي المغرب والمغرب هي الجزائر. ملين كتقول بان الكتبيه ديالها وبان هي اللي اعترفت بالميريكانيه صافي راه دخلنا، راه هذا سي ماشي هذا سي تو ان بيي كي سكيزوفرين. دونك خصنا نلقاو حل، وهذا الحل هذا ماشي ما غيجيش غير من السياسيين، خص المثقفين
المثقفين المغاربه يبنيو جسور ولا يشاركوا في دي ميسيون ميكست avec les intellectuels que ce soit espagnol ou la français pour éclaircir باش يبان هاد التاريخ لان السياسيين كياخذوا القرارات سور كيل باز السياسيين كاملين كياخذوا القرارات سور لا باز ديال لي زانتيغي ولكن اذا كانوا هاد لي زانتيغي كي فون ا لونكونتر دي رياليتي هيستوريك راه ما غيقدروش او موان غادي هادو السياسيين راه كتقدر تلقى دي ديبوتي اللي كيقدروا يكونوا داخلين في ان لوبي ولا ان اوتر. باغ كونتر لي زانتيليكتويل راه صعيب عليهم لان لي زانتيليكتويل سافا دو لور كريديبيليتي باش يبينوا الحقائق. اما ان انتيليكتويل مشري ولا هذا راه ما كيسمع له حتى شي واحد. دونك قلنا بان المثقفين المغاربه عندهم واحد المسؤوليه كبيره باش يعاونوا البلاد ديالهم باش تبان هاد الحقائق وباش حتى هاد الدول هادو اللي كانت كو فرنسا ولا اسبانيا باش يسمعوا النداء ديال الشعب المغربي بالمسؤوليه السياسيه والجيوستراتيجيه ديال هاد جوج دول المغرب بلوتو اسبانيا وفرنسا في هذا المشكل اللي وقع فيه المغرب دابا مع بلد ما باغي في الحقيقه il est en déconfiture, il est en faillite que ce soit économique ou la sociale ou l'AD ou باغي il veut éclabousser le Maroc باغي يدير المغرب مشاكل كبيره وخص الدول في الحقيقه اللي عندنا معاها شراكات واللي عندنا معاها تاريخ مشترك واللي كانت ديغيير هاد لا كونفيغوراسيون هادي يحاولوا يحلوا هاد المشكل معنا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.